يا أحلى عيد المقادير، يا عين المقدد معيدين، يا عين المقدد معيدين. هالعيلة ما إلها حل قد ما بتزرع البسمات، ندعي الله عز وجل يسعدهم طول الحياة. عيد المقادير أحلى عيد المقادير، هالعيلة ما إلها حل قد ما بتزرع البسمات، ندعي الله عز وجل يسعدهم طول الحياة. عيد المقادير يا عين المقدد معيدين.